الحمد لله الحمد لله الذي من علينا بالأموال وجعلها قياما للناس في مصالح الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مالك يوم الدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى على جميع الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما خولكم من هذه الأموال ونظم لكم ربكم التصرف فيها اكتسابا وتصريفا، فبين لكم كيف تكسبونها وكيف تتصرفون فيها الرشيد وتصرفونها. نظم لكم في حياتكم وبعد مماتكم وفي حياة الإنسان. يستطيع الحر المكلف الرشيد أن يتصرف في ماله بيعا وشراء وإيجارا ووصية على حسب الحدود الشرعية. وبعد ممات الإنسان حفظ الله له المال بأن يتولى قسمه بنفسه على أولى الناس به، ففرض المواريث. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: جاءت امرأة سعد بن أبي الربيع بابنتيها من سعد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، هاتان ابنتا سعد بن الربيع قتل أبوهما معك يوم أحد شهيدا، وإن عمهما أخذ مالهما ولم يدع لهما مالا ولا تنكحان إلا ولهما مال. قال: يقضي الله في ذلك، فنزلت آية